السلام عليكم المشاهدات المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جينا واحد المكون اليوم اللي هو زوين وممتاز الحمد لله. نشرحو بعد على جنة على قبل الناس اللي عندهم كنقولوا تراكم في المصران الكبير، وكتكون المعدة تضرو وفم قلبو كيضرب وعند البوط كيضرب. هذاك اللي كيكون عند البوط ديالو كيحس بحال شي حاجة كتضرب ليه، بحال هكا، دير بحال هك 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 هنا عند السرة ديالو هنا. هذاك راه بومزوي، وبومزوي كيجي من القبط. الا كانت لسان كرشو مقبوطه عليه وعنده التراكم، الله يحد الباس يا ربي السلامات. هذاك الشيء راه يدي الله يحفظ حتى الفتح، ويدي الله يحفظ المرض الخايب، ويدي الله يحفظ الحاجة الخايبة. ونطلبوا الله هو يشافي ويعافي يا ربي السلامات. ملي كنسمعوا هذا الشيء راه حنا كنتخلعوا من هذا الشيء وكنخافوا من هذا الشيء. الله يحفظ الباس. الناس بزاف، كاين اللي يقول لك انا الشهر هادي، كاين اللي يقول لك 15 يوم، كاين اللي يقول لك انا شحال من شهر هذا وانا ديما مصراني هكا داير، وديما كرشي هكا دايرة، وديما مصراني قاسح، وديما ما كندخلش للطواليت. عزاكم الله. اللسان ما كيباليش براسو قبل ما يطيح في هذا المشكل هذا. حتى هذا الشيء حنا مجربينه في ناس، سمعناه وشناه بعينينا. الناس بقاو هكاك هكاك حتى داك الشيء الله يحد الباس ولا المرض الخايب، ولا المرض الخايب، وتتقابل المصران ومرض البنادم خسر بزاف وما العلاج ما تعالش. والله يحد الباس للجميع وصافي. هذا الشيء صعيب، انه كيكون يقول لك مصراني كيضرب، داك الشيء كيضرب ليا عند البوط، شوية يقول لك عند قلبي، شوية يقول لك ولا ليا داك الشيء في ودنيا، شوية كيقول لك في راسي، شي كيقول لك تنفخت. هو كل شيء هذوك الامراض من المصران الكبير هو اللي كيدير هكا. كيكون علي غاز نوتلا ولا غاز كيولي القبض صافي، وكيتحبس بنادم صافي، ما بقاش عنده التنفس لا من هنا ولا من هنا صافي، وكيمرض بنادم وكيجيه القلق صافي، ما طلع يعرف ما يدير. ياكل الدواء، واخا ياكل الدواء كاع وما تليقدي فيه والو، حيت هو ماشي الدواء ما قداش فيه، هو بقى تفات فيه الفوت. ماشي بنادم اللي كيشوف راسو 3 ايام 4 ايام بنادم يشوف الطبيب، 3 ايام 4 ايام يمشي عند الطبيب يشرح ليه المشكل ديالو، عاد هذيك الساعة يكمل الدواء ديالو، وإلا ما قداش فيه هذيك الساعة يعاود يدير العشوب، يدير العشوب. لسان يمشي بعدا حتى يكتشف على راسو، يشوف اشنو يكشف عليه الطبيب، يقول له ودي عندك المصران الكبير ولا عندك القبض ولا عندك هادي ولا ما عندكش، عندك les gaz ولا فرطتي في راسك. عاد بنادم ياكل الدواء ديالو، ولا مشى تفات فيه الفوت بزاف راه ما بقى يداوه لا عشبه ولا والو. انا كنقول على الناس اللي يلاه بادين هادشي، الا مشى لسان حتى فات فيه الفوت صافي ما بقى يقدوش فيه العشوب، خاصو يمشي يشوف الطبيب، يشوف الطبيب هو الاول، عاد يتبع الوصفات. الوصفات راه عطاهم الله ما مقادين ما والو. عارف لسان عنده داك الشيء وما طولش عنده على لسان اللي قال لك انا عام على قدو، راه هذاك صافي راه ما بقى تقدر تقديش فيه حاجة العشوب. هذاك خاصو يشوف الطبيب، يشوف الطبيب من بعد لسان عاد يشوف هذيك الساعة العشوب اش من عشبه ولا كان لسان غير شهر شهرين 3 شهور، ما الحالة هي الحالة والتراكم عنده هو التراكم. والله يحفظ. هذاك الشيء راه كيكون مخزون في الكرش، كيكون مخزون تاع شحال من عام وعام، تاع سنين طويلة. هذا الشيء كامل بغينا نجيبو هاد العشبه راه موجودة الحمد لله ورخيصه ماشي غالية، وراها هي معروفة على الدول العالمية وعلى الدول الاوروبية وعلى الدول تاعت المغرب عندنا وعلى العالم معروفة هادي. وراه البرتقيز هما اللي خلاو هاد الشيء، اسبانيول والطاليان هما اللي كانوا كيزرعوا هاد العشبه في المغرب هنا، زرعوها على ما قالوا الناس اللي بحثوا، ماشي حنا اللي بحثنا، الناس اللي بحثوا عليها. قال لك اودي الناس الاولين اللي كانوا مستعمرين البلاد خلاو هاد العشبه هادي، هادي هي السنة حرام، اما يقول لها سنة المكية وشي كيقول لها سنة حرام. راه هذا عباد الله راها زوينة، انا راه نقولها هادي راها زينة زينة زينة، راه الناس كيشربوا بها اتاي، هادي الناس راه كيديروها في الحليب، كيشربوا بها اتاي، كيديروها جميع الشربات، جميع العشوب. بغيتي دير النعناع دير معاه سنة حرام، بغيت تعمر معاها، بغيت تعمر اتاي، عمرو بهادي، غير ما تشحرش. هادي تبعها راه ما كتخليش. ولا كان بنادم الا شربها، باش نعلمو من هنا، بنادم الا شرب هادي في الليل، النهار الاخر ما يخرجش برا. على قبلاش؟ تقدر دير ليه الاسهال، يقدر داكشي يخرج في دقه وحده. غنقول لكم راه هذاك الشيء ديال القبط راه كيدير له افات، الله يستر، كي بنادم كيموت. وراه هو سبب بومزوي، هو سبب بومزوي حتى يولي او لا يكون بومزوي. هو سببه، سبب هذاك القبط وسبب هذاك المصران الكبير هو بومزوي، هو بومزوي. كيولي بنادم كيضرب ليه داك الشيء في قلبه وتجيه الخلعة ويجيه الخوف، وراه كلشي من هذاك الشيء، كلشي من هذاك الشيء تاع التراكم. الله يحد الباس يا ربي، ربي السلامات والعافيات. راه واخا هي هكا الزينه، راه كيتبعها الواحد، هادي راه يتبعها الواحد 40 يوم. شتي الا ما قداش فيك 7 ايام، تبعها 40 يوم. هي زوينة زوينه، ما كتخليش. هذاك ديرها في الحليب يشربها الواحد، يديرها فاتاي، يطيب كويس بحال هكا وكب عليها الماء طيب، غير ما يشحرش، ماشي يطبخها تتولي مطبوخه. الدواء هذا تاع العشوب راه ما كيتطبخش، باش نعلموكم، هذا راه ما كيتطبخش. ديرو زوين ولا تخلطوا، وتقدر تخلطوا مع السالمية باش تجي الوصفة زوينه، ما يجيكش الوجه. تخلطوا مع السالميه. ها السالميه، ها السالمية راه موجودة عند مولين النعناع، جيبها خضراء وتغسلها. انا بغيت نقول لكم عليها، هي السالمية زوينه، السالمية لا زوينه. السالمية كتحيد الوجع، ما كتخليش، حيت بنادم اللي غادي يشرب هاد السم حرام، من وراها يقدر يجيك الوجع، المصران صافي كيخوى، كيجي الوجع من بعد هذاك الشيء اللي كان فيه. الله يحد الباس. راه يقدر بنادم يتتقب ليه المصران، يقدر ناس كتشكي بزاف بهذا الشيء تاع التراكم في الكرش، راه صعيب الحال. يبالي لسان براسو قبل ما يولو هازين وخطر لشي فتح ولا لشي حاجه، يولي بنادم في العمليات وفي اللهم. بنادم ماشي يشربها على نهار يقول لك ما قدات فيا والو، شربتها على اليوم وما قدات فياش، شربتها البارح وما قدات فياش. راه المهم الدواء كيتشرب 7 ايام، ومن ورا 7 ايام يبقى بنادم يشربوا جوج نوبات في السيمانه، جوج نوبات في السيمانه. هذا راه بشربها بنادم على صحته ويعطيها حتى الوليدات الا كانوا صغيورين وكريشاتهم مجموعة عليهم، كرشهم بزاف قاصحة ليهم، راه مزيانه. انا كنقول لكم وشربوا معاها. اللي بغى يتبلها يديرها مع السالمية، خضرة ولا يابسه، يدير معاها وريقات تاع السالميه. السالمية كتحيد الوجع، زوينة وزوينه للسكر. وهذه راه كطيح السكر حتى هي. الا تبعتها تعبر السكر، تمشي تشوف السكر فين وصل، كتلقاه نقص، كتلقاه نقص، السكر طاح، يعني طاح. راها زوينة هذه، كتنفس الكرش، يولي لسان خفيف تبارك الله، يحس راسو خفاف. راها رحمه الدار اللي ما فيهاش هذه. ما كنقولش على ماليها انا راه عايشين، والله ما نكذب عليك، ما كنقولش على ماليها راه عايشين. هذه خاصها تكون في الدار. لسان فين يوقع ليه المشكل ديال هذا المصران الكبير، يبالي بها، يدير بريريد تاعها قد هك قد هك، يدير جوج معالق. ها انا عبرت غير بيدي، قد هك قد هكا في البراد. وراني علمتكم، ولا شربها ما يخرج يقول لك انا غادي مسافر عند شي حد ولا غادي عند شي حد، اوهو حدو حد دارو. حتى وكان يحس راسو بخير وعلى خير، يقعد في دارو. راه زوينه، كتشرب مع السالمية وكتشرب مع الريحان، كتشرب مع الورد. بغيتي تتبلها دير لها شوية الورد ولا شوية الريحان ولا شوية السالميه، راه كاين رحمه سيدي ربي. ونتمنى ربي يجيب الشفاء للجميع يا ربي. وهذا النهار تاع اليوم الله يجيب الشفاء للجميع. هاد السنة حرام راها قديمه، حنا كنا نسمعوا سنة حرام ما عرفنا، انا كنت نسمعها ما عرفتهاش كيدير حتى الشكل ديالها. هادي راه خلاوها الناس تاع بكري اللي كانوا مستعمرين البلاد، راه هما اللي زرعوها، هما اللي زرعوها في هاد البلاد. وها هي الحمد لله نفعتنا، ها هي تبارك الله دروك نافعة الناس بزاف. راه كاين اللي ما كتخطاش من دارو. واحد السيد قال لي راه نفعت مني، عطيت واحد ال audio ديالها، قال لك واحد فيديو واحد، قلت ال audio انا الفيديو، درت واحد الفيديو عليها هادي. واحد السيد ودي قال لك انا هادي ما كتخطانيش في الدار، كنشربها مع تاي مع النعناع، قال لك كنعمر بها تاي. الله يجيب الشفاء للجميع. واللي سمعنا راه غنشاركوها مع الحباب، ونطلبوا الله تبارك وتعالى يجيب الشفاء للجميع. اعطوها للناس الكبار اللي ما تلاوش قادين وكلاو مساكن، اللي كلاوها كتبقى في كروشهم ما تبغيش تحيد. راه زوينه، حنا راه نافعانا بعدا في الناس اللي كبارين، راه نافعانا فيهم الحمد لله. كاين اللي ما كيحملش كاع يمشي يدوز، الله يستر، ولا يمشي للطبيب كيخاف. الا كان كيخاف يشرب هاد العشيبات راه الحمد لله راه زوينين. هاد الشيء الا ما قداش فيه الدواء، لا ما قداش فيه الدواء راه يشرب هاد العشوب، راه مزوينين، ينفع بهم راسو، ينفع بهم ناس اخرين. ونتمنى الله تبارك وتعالى يجيب الشفاء للجميع، يجيبها لينا وليكم وللجميع يا ربي. الله يشافينا جميعا.